شو جاي على بالك؟ انا؟ أكلة جزائرية؟ خليك تسوي لنا اكله جزائرية. ايه سوي لنا اكله جزائرية. ما بتعرف تطبخي؟ ما بتعرف، ما بتعرف تطبخ شيء، اندومي بس. افهم انت بحترمك، please بعد شوي هيك. ما قلت لك انا ما بتحترميني يعني؟ الله يسامحك يا شو. عبود المقدام الرابع عبود. عيب والله، عيب، ما حدا. لا والله لا، بحترم الجميع. انا ما بعرف اطبخ، انت اللي تطبخ لي. ايه على اساس انت عادي اصلا طبخ مو عيب، طبخ مو عيب، عادي بطبخ انا، ما عندي مشكلة. بطبخ حتى انا. بتعرفي يعني؟ لا عم بتعلم. والله حلو. انا طبخت. خلاص بس تتعلم خليها تطبخ لنا كسكسي بالجزائري. ما في عندهم؟ والله ما بعرف. ما بعرف عندهم هاي الاكلة عندكم انتم بالجزائري؟ سماح، مش سماح، سماح ما سماح سماح سماح. لا بالعكس نطبخ منيح، بس انت لو حكيت يعني بطريقة هيك كنت اكلت الاكلة يعني. لازم ما يبدا لازم بدها صينية كراديش لحم. نمزح نمزح. ايه بدك تحكم انت، بعرف. لا لا ما في، ما في، بعرف ما في حكم. معقول نحكمك يعني؟ والله هيك بفكروا قسما بالله، ما بتذكر. شكرا. خلاص لقيت score هيك ما شاء الله. thank you والله، thank you لديمو والصبايا نوش. داعمات، شكرا لكم. كابادرو، yes، Algerian، نوشا، شكرا. لسه شو بقي لنا الهدف؟ والله بقي لنا الهدف نجوم التيك توك يا جماعة، وبنسكر الهدف. نجوم التيك توك والله لا زودناها خلص. thank you والله، شكرا. سامح شوشي، سامح. سامحناها لشوشي، ما بحكمها انا. شكرا لكم. شفتوا قديش محترمين؟ طيب دينك. Hi، عسلامة. Hi غفران. عسلامة يا حلومة. Hi شاهيناز. Hi غفران، وش راكي؟ الحمد لله. اسمع، ويني ايوتا؟ ايوتا صاحبتي راك. ويني بحبيبي؟ Hi جاد. حبي. Salut. ايوتا، وين الانجاصات اكلتيهم؟ الانجاص، وين الانجاص؟ والله هناك بلانزاس تو. اسمعني. شوفوا احلى زين بنت بلادي، شوفوا شوفوا الزين. ان شاء الله. جيبوا رابعة. ايه انا بجيب. انا ما عنديش، ما زلت كي رجعت نحل live. جيبوا. مش في التليفون هذا كان. عبود كيفك؟ والله تمام، انت كيفك؟ شو الاخبار؟ الحمد لله لاباس. الله يسعدك يا رب. وينك ما عم تفتحي لايفات؟ والله قلت حارجع افتح، ما صارش. يلا بالتوفيق. بالتوفيق ان شاء الله يا رب. بدي تجيب، تعال جيب حبابة. لك لا حبابة. حبابة. نجيب حبابة. ولا جيبوا الرابع، جيبوا الرابع. لك هاي مين؟ سيرينا حبي welcome. شو تشير وتبرتاجي. ما عندكم حدا؟ جيبوا من عندكم رابع. لحظة لحظة. يعني هلا لك لا لك لا. والله طلع لي شخص ما نعرفوش شكون هو. فرحان؟ لا امزح معه. Hi bro. غفران. هلا هلا هلا. Hi. كيفك حبيبي؟ بس بدي اسال سؤال، ليه لما فتت كنت يعني كنتوا ساكتين كلياتكم؟ لا بالعكس، كنت انا عم دور على اصلا كنا ساكتين. عم اكل. هذا ال team الاسود كله لابس اسود ما شاء الله. صح صح. كنا صرنا نبرر. شكرا. اصبر يا باسل. وشو وضعكم انتم؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله. الحمد لله كل شيء بخير. الحمد لله. يلا تعال نلعب جولة. حط غفران. يلا. جيب غفران خلينا نخسرها لشاهيناز. مع شكون؟ يلا تعال نشوف. والله التسهيل كبسوا حبايبي، تكبيس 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 يا تكبيسنا ضعيف. العب مع تكبيس تكبيس تكبيس. انت ابو عبود انتم في تركيا؟ لا نحن هلا بباغي. تعالي تعالي. صحيح؟ عم شوف هيك. يا ناس. السيارة متعطلة يا يا عمي شو بتكتبوا لي؟ فتحنا live. مين بكسمه نصيب؟ الحق وين انتم؟ ما في حدا، ما في حدا يا احمد. بيكتبوا لك اسمه يا جماعة. انا والله يعني مع احترامي لهم بس والله ما بحضر، ما بحضر. بس نحن ما بنحضر. بس بيقولوا لي انت انت ديما thank you والله thank you. مثل بيقولوا لي مثل. شكرا والله شكرا. تكبيس تكبيس. البنت اللي تحت برضه كسمه نصيب. غفران بس بقسمة. لا غفران مش بكسمه نصيب، غفران بعرفها. لا شكون قال لك انا موجودة في الجزء الثالث؟ كذابة. البنت اللي تحت نطلع ويلعب وش بيكم؟ شهناز. أيوة. شهناز بكسمه نصيب. وشنو؟ عصبت والله، مثل عم المدارس بس عصبت. إيه. مين وجدان؟ مين وجدان؟ خلونا من قسمة ونصيب بنات. يا احمد مع احمد ما عادش تقرا تعليقات، قسمة ونصيب. ادخل على اليوتيوب تشوف. تمام. اي ما عادش تقرا تعليقات. سبحان الله رجعتوها قسمة ونصيب هذه. استغفر الله يا ربي. وشنو؟ اللي يطلع معايا قسمة ونصيب، خلونا من قسمة ونصيب. اسمي شاهيناز، ما تسميش قسمة ونصيب. مالا مالا يا عم يا جماعة مالكم كلكم. مالك انت اللي مالك بزاف زدت عليها. وشنو هذا؟ ما يعرفنيش même pas، ما تعرف عليا ما والو. قسمة ونصيب شنو الهضرة؟ كومنتات عم يحكوا هيك. لا ما على باليش انايا. مالك زعلانة يا غالي؟ مالك مين فتح ال double؟ خلينا ناخذ بزاف عليهم. طولوا بالكم. يا عم مالها زعلانة، مالها زعلانة يا الله. هي مع الكومنتات، مع الكومنتات احمد. لانه ما تقراش الكومنتات جننوني جننوني. لا لا تقرا لا تقرا. بس هي شو خصها زعلانة؟ مش فاهم. انت هي في كومنتات بيكتبوها انت مانك عرفان شو القصة، بتقراها بيكون قصدهم على شيء ثاني، عرفت كيف؟ تمام خلص، ولما قلتوا لي اسكت خلص سكت. كلك زور والله. ما جوكر. يا عدهان يا استنى. شاهيناز فيسع تخدم. فهموني بينفع. طب اسمعوا فهموني نفسي افهم. هلا بطلع انا وياك جولة لحالنا وبفهمك الترتيب. في ناس بتحبك يعني مش فاهم. في ناس عم بتحبك. هلا بطلع انا وياك جولة لحالنا احمد وبحكي لك. خلص هاي دفتك دفتك. المهم يعرف. لك ال double الو. يا عمي والله ماني فاهم يا جماعة، خلص جننتوني. خلص احمد خلص. طيب خلص يا جماعة ماليش بالافلام انا كبس. تمام. بس ادم ادم بعرفش والله. اسمع ادهم، الصبايا بحبينهم باين عليه. كرسي. نعم احمد. يعني عندي الصبايا بيتكاتلوا عليك ليه؟ والله هذا قبول من عند رب العالمين، الحمد لله. الحمد لله هذا قبول جيد على فكرة. شكرا شاهيناز. يلا يلا نحن كمان عندنا قبول بالجولة، يلا. شاهيناز انت مادية كثير. ها؟ انت طيبة كثير منيحة. شكرا، انت كمان طيب. الله. من وين شاهيناز برضه؟ من تونس؟ من الجزائر. على راسنا والله. شكرا احمد، انت مصري اكيد. لا واكيد كمان لا. ليبي. جماعة ما فلسطيني. ايوه. 2000.